السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولى أحبائي، أهلا بكم أحمد صالح وبلقاء جديد مع صناعة المحتوى التدريبي أو التفاعلي على برنامج مايكروسوفت باوربوينت. طبعا ليس محتوى تدريبي فقط، ربما يكون تعليمي، ربما يكون لصور أو لفيديوهات للذكرى، لمبادئ مونتاج أو تصميم، صناعة لوجو، بانر للفيسبوك، صور للسوشيال ميديا، والعديد من هذه المجالات ممكن تحسن الطلاعة فقط من خلال إمكانيات بسيطة ومخرجات رائعة في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. أصدقائي، تكرما قبل ما نبدأ بلقائنا لهذا اليوم، لطلب الملفات أو لطلب فيديوهات مخصصة أو لطلب اللقاء المباشر أو لطلب استشارة تقنية إن صح التعبير في مجالات الإدارة اللي أنتم قائمين عليها في وظائفكم وأعمالكم، بشرفني دعوتكم إلى خدمة الانتساب في قناة عالمكم لحتى نكون معكم باللحظة وتقديم أي خدمة تقنية أنتم بتحتاجوها، أو أي ملفات أو أي فيديو تعليمي أو أي لقاء مباشر، وحتى الاستشارات التقنية. أصدقائي، أيضا تكرما قبل ما نبدأ مع بعض بلقائنا لهذا اليوم، تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذه الفيديوهات لتساهم معي برفع على منصة اليوتيوب وتصل لأكبر قدر ممكن من الباحثين عن هذه المعلومات. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك مني كل جديد. وتكرما لا تنسوا زيارتي على قناة حكاية شغف. أطلب منكم وبكل ود وبكل محبة دعمي على قناة حكاية شغف. ويلا مع بعض لحتى نبدأ يا أصدقاء بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة ثانية. مثل ما شايفين نحن الآن على جهاز الكمبيوتر وبرنامج باوربوينت، واليوم رح نطلع مخرج غاية بالروعة وغاية بالجمالية نقدم من خلاله أفكارنا، سواء كانت بسيطة سواء كانت سلسة، سواء بعيدة عن الموضوع النمطي أو التقليدي أو الأكاديمي في أنماط التعداد وسرد الأفكار بالشكل المنصوص أو الشكل النصي فقط لا غير. فاليوم رح نرسم أشكال بلورية بتاخذ من صور الخلفية ونطلع هذه الأشكال بشكل جدا جميل وجذاب، هو الشكل البلوري، ونستخدم تأثير التحول التدريجي لاستعراض هذه الأشكال أو بما يسمى تحويل مورف. فلهيك أنا محتاج منكم فقط أنك تكتب على ورقة وقلم الخطوات، أو أنك تركز بالفيديو وتطبق معي خطوة بخطوة. إن شاء الله أنا ما راح أقصر معكم الشرح نهائيا. يلا حتى نبدأ مع بعض يا أصدقاء. أول شيء بداية لازم نجهز فراغ العمل لاستقبال الصوريات اللي أنا محتاجهم، سواء كان بالخلفية أو كان ككائنات بضمن الشريحة نفسها. كيف رح نضبط هذا الموضوع؟ واليوم ربما لأول مرة رح أشرح عن استخدام طرق العرض الرئيسي أو الشرائح الرئيسية، ونستخدم فيها تصميم تخطيط معين لإدراج هذه الصوريات. خلينا نتابع مع بعض. أول شيء أصدقائي رح نتوجه إلى قائمة عرض ومنفعل الشكل الرئيسي للشريحة. رح نفعل الشكل الرئيسي للشريحة. رح ننزل على شريحة فارغة، وليكن معي هي الشريحة. مربعات النصوص اللي فيها التذييل والتاريخ ورقم الصفحة بالأسفل رح نقوم بإزالتهم. تمام لحد الآن؟ تمام. رح نتوجه إلى أيضا تبويب بالشكل الرئيسي للشريحة، ومننقر على إدراج عنصر نائب. مننقر على إدراج عنصر نائب، ورح نختار عنصر نائب اللي محتاجه هو صورة. طيب الآن بعد ما أخذت العنصر النائب بجي برسم المستطيل الخاص بإدراج الصورة على قدر فراغ الشريحة بالضبط. يعني رح أنقر بهالزاوية وبنقر مع السحب وبحرك إلى الزاوية المقابلة تماما، بحيث يكون العنصر النائب لإدراج صورة على قدر فراغ الشريحة تماما. لساتي موجود مثل ما أنا ضمن هذا المخطط. بتوجه إلى الشكل الرئيسي للشريحة مرة ثانية، وبنختار إدراج عنصر نائب آخر وبنختاره أيضا صورة. رح أنقر وأسحب بهذا المكان لأرسم شكل بسيط أو صغير، يعني إن صح التعبير على قدر هذه المساحة. يعني بمعنى هذه الشريحة رح أضيف عندي أو رح أضيف من خلالها صورتين. رح أنقر على هذا المفتاح وأدرج صورة بالخلفية، وأنقر على هذا المفتاح وأدرج صورة ضمن هذا المربع فقط لا غير. الآن يا أصدقائي أنا ماني محتاج الصورة الصغيرة تنزل بشكل نمطي وتقليدي، يعني بشكل مستطيل كإطار عادي، لا، أنا بدي أعمل حركة بسيطة لهذا الإطار. فبحدد على مربع الخاص بعنصر نائب الصورة، بنتوجه إلى قائمة تنسيق، ومن تحرير شكل نختار تغيير شكل، ورح نختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة. مستطيل بزوايا مستديرة، هذا هو. وبنقر مع السحب لحتى نعمل نحن التفاف للزوايا حسب المساحة والالتفاف الزاوية اللي انت بتشاء، لكن حتى يعطيني منظر جمالي أكثر ما يكون مستطيل صب أو قائم الزوايا. طيب كلام جميل. رح نتوجه الآن إلى إدراج
وبنختار من الأشكال وبنختار الشكل البيضاوي أو الشكل الدائري. أضغط من الكيبورد مفتاح شيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم دائرة بمساحة معينة. طيب رح أنقر على الدائرة وبسحبها إلى منتصف الشكل العلوي، إلى منتصف الشكل اللي رسمناه الصغير لكن بالحتة العلوية أو الطرف أو الجهة العلوية. رح أحدد الآن عنصر النائب الخاص بالصورة مثل ما أنا شايفين. أضغط مفتاح الكنترول وبنقر على الدائرة وبتوجه إلى قائمة تنسيق، ومن دمج الأشكال رح نختار اتحاد، بحيث الآن المظهر ما يكون عندي مستطيل، يكون في عندي يعني نصف دائرة علوية تكون للوجو أو لرقم أو لتسمية لصورة لأي شيء أنت بتفضله يكون عندك يضمن هذا المربع. على العموم بس اللي انتهيت من هذه الرسمة بتوجه إلى قائمة الشريط أو الشكل الرئيسي عفوا للشريحة الرئيسية وبنعطي إغلاق العرض الرئيسي. إذا حبيت قبل ما تغلق تعطي تسمية لهذا التخطيط بإمكاننا ننقر باليمين وبنختار إعادة تسمية التخطيط وبنكتب الاسم بكتب إنجليزي. طيب تمام، ونكتب الاسم الجديد لهذا التخطيط. تمام. طيب هاي اسم الجديد، أي اسم بتحب بدي تضيفه فيك تضيف لهذا التخطيط أي اسم وأنقر على إعادة تسمية ومن ثم إغلاق العرض الرئيسي. فرجعنا الآن إلى واجهة الباوربوينت الاعتيادية أو الافتراضية أو الافتتاحية. الآن الشريحة اللي أنا فيها بدي أغير التخطيط، فلهيك بجي بنقر باليمين على مكان فارغ ضمن الشريحة، بنتوجه إلى تخطيط وبنختار الشريحة اللي احنا قمنا بإعداد تخطيط كامل لها في إدراج صورتين مثل ما حكينا قبل شوي، ويلي اسمه طبعا أنا كاتبه الاسم الجديد، أنت بيكون مختار أي اسم حسب رغبتك. طيب لما رح نختاره رح نشوف انه تغير تخطيط الشريحة من ادراج عنوان وعنوان فرعي الى انقر لاضافة صورة وانقر لاضافة صورة. الآن بعد ما قمنا بتغيير التخطيط رح ننقر على مفتاح إدراج صورة لحتى نعبئ صورة وين بخلفية الشريحة تماما. رح أختار إدراج صورة وبنختار الصورة أنا كنت مجهزها وأنقر على مفتاح الإدراج. الآن الصورة وين صارت؟ صارت بالمستطيل ملء الشريحة تماما. الشكل الصغير اللي نحن رسمناه كعنصر نائب لإدراج صورة على قدر الشكل اللي نحن رسمناه، كمان بجي بنقر على هذا المفتاح وبحدد نفس الصورة وأنقر أيضا على إدراج. أصدقائي أنا محتاج الصورة يكون بالكائن الصغير هي كجزء من الصورة الكبيرة، كجزء وليست صورة مصغرة. تمام. طيب فلهيك راح احدد على هذا العنصر وبنرجع بنحدد من قائمة التنسيق على مفتاح قاص. ركز معي شوي، المقابض يلي هن عبارة عن نتوءات باللون الأسود، هذه الشرط باللون الأسود هذه ما بقرب عليها، رح نكبر ونصغر بالصورة من خلال المقابض اللي هي النقاط البيضاء، فرح انقر ونسحب تمام على حد الشريحة تماما وبسحب للأعلى كمان أيضا بالضبط، ورح نسحب لليمين أيضا بالضبط وللأسفل بالضبط حتى نحن نطلع شكل دقيق تماما متوافق مع الصورة وين بالخلفية، سواء نقرنا الآن بخارج الشريحة أو نقرنا على مفتاح القص هو نفس الشيء. فمنلاحظ انه وكأنما ما عندي جزئين بالصورة، هو عبارة عن جزء واحد، لكن بالحقيقة انه هون انا في عندي جزء بالصورة. شو في عندنا جزء بالصورة، وهيدي هي التركاية يعني اللي راح تطلع الجمالية بلقائنا اليوم او بتصميمنا لهذا اليوم. اصدقائي لحتى نبدأ بتمييز هذا الشكل راح نستخدم ما يلي. اول شيء راح ننتقل الى قائمة تنسيق، ومن حدود الصورة راح نختار حد للصورة وليكن معي مثلا هذا الحد. بننقر باليمين نتوجه إلى تنسيق الصورة، إلى تنسيق الصورة. عندي من التأثيرات الفنية في شيء هون اسمه بلور أو تمويه، يعطيني الشكل البلوري، ففيني أنقر عليه، وإذا حبيت إني أنا أزيد يعني بالنسب شوي فيني أزيدها شوي لحتى يعطيني إيحاء البلوري. أنا زدته مشان يكون واضح لحضراتكم، لكن راح نقص شوي لحتى يبدأ الموضوع جميل معنا بهذا الشكل. راح نخليها بمقدار 10. تمام يا أصدقاء؟ طيب وبإمكاننا أيضا نختار ظل، هاي تأثير الظل أيضا نعمل تأثير ظل يكون معي مثلا إلى اليسار. تمام. وراح نقلل الشفافية شوي لحتى يعطيني حدية وأكثر ظهور للظل. تمام بهذا الشكل يا أصدقاء. موضوع المسافة طبعا هو الأمر محكوم لكم، وضابية هو نفس المبدأ تماما. والآن حصلنا على هيدي الجمالية يا أصدقاء. الآن هذا الشكل نفسه بختار منه كنترول زائد دي، تكرار كنترول زائد دي نسخة تانية. أنا الآن محتاج إني أنا أحول هيدي الصورة إلى شكل متوافق مع رسمتي تماما، فلهيك رح أتوجه إلى قائمة الإدراج ومن أشكال رح أختار مستطيل
وبنقر مع السحب لحتى أنا أرسم مستطيل على قدر مساحة الرسمة وبعطيه نقل إلى الخلف. أنا محدد بداية المستطيل. أول شيء شو بنحدد؟ المستطيل. أضغط مفتاح الكنترول وبحدد أيضا الصورة، ومن دمج الأشكال رح نختار تقاطع، بيكون طلع معانا الشكل على نفس تصميم الصورة اللي نحن رسمناها. بختار له بدون إطار رسم، والتعبئة محتاج يكون عندي باللون الأبيض، وبتوجه إلى تنسيق الشكل يا أصدقاء. وعندي بالنسبة إلى موضوع التعبئة في عندي شيء اسمه الشفافية، رح نقلل معي نسبة وليكن معنا إلى 60%، وأطبق الشكلين فوق بعضهم البعض. إذا حبيت تزيد شفافية شوي كمان لا بأس بالموضوع. الجمالية حصلنا عليها بهذا المبدأ. بختار كنترول زائد دي نسخة ثانية منه، وبنرجع إلى أدراج، بنختار من الأشكال مستطيل، وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل، وبنعطي التفاف أو تدوير للمستطيل وليكن معنا مثلا بهذا الشكل، بهذا الموضوع تماما. رح أضغط على الشكل الصغير رسمناه اللي طلعنا له شفافية، أضغط كنترول وبحدد من ثم المستطيل، ومن دمج رح نختار الطرح أو نختار تقاطع. إذا الطرح يعطيني الجزء، أما التقاطع جزء آخر، فنختار التقاطع وبنسحب رسمتنا متبقية إلى هذا المكان لحتى يعطيني شيء معبر عن الإضاءة إن صح التعبير، تمام، عن الإضاءة. طيب إذا حبينا يعني نستعرض أو نجهز بعض الأيقونات الآن، راح أروح إلى أدراج وبنختار أيقونات سواء من أحد المواقع، أو إذا كنت مثبت عندك على جهاز الكمبيوتر إصدار أوفيس 2019 راح تكون الأيقونات متاحة من داخل برنامج الباوربوينت. خلينا نتوجه إلى تحليلات مثلا ونختار أحد الأيقونات، ومن ثم مفتاح الإدراج. راح نلونها باللون الأبيض، تمام، هذا اللون الأبيض، وبنختار تأثير ظل لها حتى تبرز معنا الأيقونة طبعا، وراح نصغرها يعني بما يتناسب مع المساحة الموجودة بهذا المكان. طيب، وموضوع الظل راح نقلل الشفافية شوي لحتى يعطيني بعض السطوع للظل. تمام. الآن شوفي عندك أفكار بتحب تضيفهم كعناوين فقرة أو تعداد أو ملاحظة تعريف أي شيء، بإمكانك كتابته بهذا المكان على الشكل التالي، وأرجع لكم مباشرة. أصدقائي الآن رسمتنا صارت جاهزة بعد ما قمنا بإضافة الأشكال والإضاءة والأيقونة وعنوان الفقرة وأصبح الأمر جاهز، وكأنما فعلا في عندي شيء اسمه من محاكاة التمويه اللي أضفناها كتأثير على الصورة الصغيرة، أعطاني تأثير الجلاس أو البلوري أو التأثير البلوري مثل ما شايفين بالضبط. الآن كيف ممكن إحنا نطلع أكثر من شكل؟ وأثناء الحركة يتم التحريك وكأنما هذه الأشكال بتتحرك على بلور، تمام، أو هي أشكال بلورية عم تتحرك على الصورة تماما. كيف ممكن نطبق هذا الإيحاء أو هذا نمط من أنماط التأثير؟ رح نبدأ الآن بتحديد كل الأشكال اللي رسمناها، وبنقر مع السحب لحتى أنا أطلع على وين؟ إلى خارج الشريحة تماما. وين رح نطلعها؟ إلى خارج الشريحة تماما. طيب الآن رح نفعل جزء التحديد من قائمة التنسيق طبعا، أو من قائمة الشريط الرئيسي، من أي مكان بإمكاننا نفعل جزء التحديد. الآن الصورة يلي بالخلفية أو الجزء الخاص بإدراج الصورة أو عنصر نائب الصورة، خلينا ندور عليه ونشوف. هذا هو عبارة عن عنصر نائب للصورة اللي أدرجناه لأول مرة. خلينا نعيد تسميته وليكن مثلا الصورة نسميها مثلا 1 مشان احنا نضل نعرفها تماما. طيب رح ننقر لمرة واحدة بحيث انه يتحدد معنا الشكل الخاص بالصورة، تمام، وبنتوجه مرة ثانية لقائمة التنسيق وبنفعل الاختصاص. بنلاحظ لما نحن سحبنا العنصر النائب والشكل الكامل مع التكست النصوص والأيقونة إلى خارج فراغ الشريحة، الصورة كجزء تحركت معي لوين الخارج، فأنا محتاج الصورة هي كلها تضل وين موجودة على قدر حواف الشريحة بالضبط. هيدي أول خطوة رئيسية أنا محتاج منكم أنكم نحن نركز عليها ونطبقها. الآن رح نحدد كل هذه الأشكال وبختار كنترول زائد دي نسخة ثانية، ورح نسحبها لوين؟ للأسفل، يكون معنا مقام بهذا الشكل تماما. رح نرجع كمان بنفس المبدأ ورح نختار الصورة 1 ونعيد تسميتها إلى الصورة 2. بنحدد المربع الخاص بإدراج الصورة رقم 2 للشكل التحتاني طبعا. نتوجه إلى قائمة تنسيق ومنفعل قص. نرجع الآن نسحب الصورة لوين؟ للأعلى بحيث الصوريات تظل متوافقة مع فراغ الشريحة بالضبط. بنعيد الخطوة مرة ثانية ومرة ثالثة ومرة رابعة، يعني أنا رح أرجع أحدد هون كل هذه الأشكال وبختار كنترول زائد دي وبنسحب على هذا المكان. الآن بنقر بأي مكان رح يطلع لي ما هي الأجزاء لهذه الأشكال كتركيبة كاملة، يعني بجي بحدد إلى الصورة رقم 1 وبنسميها الصورة رقم 3
وبناخذ مفتاح الانتر. تمام. الان الصوره رقم 3 هي مفعله، رح نتوجه الى قائمه التنسيق ومن ثم قص، وكمان برجع بنقر وبسحب الصوره لوين تكون الى داخل الشريحه بالضبط يا اصدقائي. تمام. برجع بحدد الاجزاء كليتها وبختار كنترول زائد دي. تمام. طيب نختار كنترول زائد دي بحيث يكون يعني على قدر رسمتنا او مقابل الرسمه بالضبط يا اصدقائي، مثل ما انا شايفين الان بالضبط. بنفس المبدأ الصورة رقم 3 رح نسميها الصورة رقم 4 وبحدد عليها ومتوجه إلى قص بنفس الطريقة وبسحب الصورة لوين كمان للأعلى. الآن التصميم أصبح جاهز لعرض الأفكار بالعموم. صف عليك موضوع تغيير الأيقونات، يعني فتوجهني إلى تنسيق وتغيير الرسم، تغيير من الأيقونات. خلني أختار أيقونة تانية كمان من قائمة تحليلات، نختار أيقونة تانية وننقر على إدراج حتى تغير معي شو الأيقونة. نفس المبدأ الشكل اللي هون، نختار تغيير من الأيقونات ونختار أي أيقونة يعني لا على التعيين، ولتكن معي مثلا هذه الأيقونة كمان إدراج. وعندي هون الأيقونة الأخيرة بعد تغيير من الأيقونات، وبنختار أيقونة تانية من قائمة تحليل أيضا. خلني أختار مثلا الكتب من قائمة تعليم. تمام. بعد ما غيرنا كل الايقونات وغيرنا النصوص غيرنا كل شيء، صف علي مرحلة الآن الانيميشن أو الإحياء أو الحركة. خليني أتوجه إلى إدراج بداية ونختار مربع نص ونكتب عندي عنوان للعرض التقديمي، عنوان للفكرة بالعموم، عنوان للدرس، عنوان للموضوع اللي أنت عمال بتقدمه لجمهورك بالعموم. بعد ما قمنا الآن بإدراج الأشكال والأفكار ووزعنا بشكل كامل، رح نبدأ الآن بإعطاء الحركة لدخول هاي الأشكال على النمط التالي. رح ننقر على الشريحة باليمين ونختار تكرار للشريحة. شو أخذنا؟ تكرار للشريحة. رح أنقر على هدول الأشكال كلياتهم، أضغط مفتاح الشيفت طبعا حتى يكون الموضوع أفقي، يعني ما يعذبني كتير بموضوع الحركة، وبسحب على هذا الشكل تماما. طيب هذه الأشكال رح نحدد منها فقط الجزء الخاص بإدراج الصورة، يعني رح أختار الصورة رقم 1 هي بحددها. تمام. وبنفس الطريقة برجع إلى تنسيق ومن فعل اختصاص. الآن بحرك الصورة الآن لوين؟ إلى داخل الشريحة تماما لحتى يكون هذا جزء مغطي إلى جزء من الصورة الكبيرة اللي هي بالخلفية. وبنقر نقرة خارجية ما ضل عندي فيه أي مشكلة إطلاقا. نرجع بننقر باليمين وبنختار تكرار للشريحة وبنختار الشكل الثاني كمان بحدد كل الاشكال، اضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع اليمين للتحريك للداخل تماما. بنحدد باي مكان ضمن هدول الاشكال. بنفس الطريقه بتوجه الى الجزء الخاص بادراج الصوره وبنتوجه الى تنسيق وايضا الى اختصاص وبنرجع الصوره لوين؟ الى ملء الشريحه بالضبط. تمام. لحتى مثل ما حكيت هذا المكان بالصوره ياخذ جزء من الصوره مطابقه تماما وين؟ بالخلفيه تماما مثل ما انا شايفين بالضبط. الان نرجع نختار تكرار للشريحه وبنحدد الاشكال هدول وبنقر مع مفتاح الشيفت طبعا الى هذا المكان وليكن معي الى هذا المكان. بنفس المكان او بنفس الطريقه بنقر على اي حته باي مكان باي موضع وبنجي بندور الى الصوره رقم 3 هيدي هي. بنروح الى قائمه تنسيق ومن ثم الى اختصاص وبنختار صورتنا تكون الى مطابقه على الصوره اللي هي بالخلفيه. وبنلاحظ انه التوافق والتطابق اللي صار معنا كجزء بالصوره عليها التمويه مع جزء بالصوره وين؟ من الخلفيه بنفس المكان بالضبط، وهذا حتى يعطيني ايحاء البلوري للشكل يلي بالخلف تماما. نرجع نختار ايضا تكرار الشريحه وبنحدد كل هدول الاشكال المتبقيه مع مفتاح الشيفت وبنحركهم الى الداخل يا اصدقاء. بنفس المبدا بننقر باي مكان ونتوجه الان الى الصوره رقم 4 بنحددها من قائمة تنسيق ومن اختصاص. كمان نرجع بنغير موضع الصورة لتكون متوافقة مع مساحة الشريحة بالضبط. الآن رح أضغط على أول شريحة مع مفتاح الشيفت على آخر شريحة، يعني رح نحدد كل الشرائح. نتوجه إلى انتقالات ونختار تحويل تدريجي أو بما يسمى تحويل مورف باللغة الإنجليزية. الآن يا أصدقائي نحن لو شغلنا عرض تقديمي رح يكون معنا الآن بهيدي الجمالية. لما رح نضغط على الاستدعاء رح يكون معنا دخول الشكل مثل ما أنا شايفين كشكل بلوري متحرك على صورة ثابتة بالخلفية. أيضا عندي الشكل الثاني وعندي أيضا الشكل الثالث
وعندي الشكل الأخير. موضوع ألوان النصوص بتغيرها حسب الألوان بحيث يكون متضاد مع ألوان الخلفية. ربما يكون عندي الألوان الآن فيها شوي من الغماقة اللونية لأن الخلفية عندي بالأسفل غامقة، فأنت بتحكم وبتحدد ألوان النصوص بما يتوافق مع ألوان الخلفية. أنا ما راح أكملها لحتى ما أطيل معكم بهذا اللقاء. أتمنى إن شاء الله أكون يا أصدقائي قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد، فتكرما ما تنسوني من تفاعلكم ولا تبخلوا لحتى أقدم لكم المزيد. وبرجع بالأخير بذكر حضراتكم قبل وداعكم وقبل استئذانكم بالمغادرة وأنهاء الفيديو بخدمة الانتساب والمزايا اللي أنت تحصل عليها من استشارات تقنية إذا كنت في ميادين المنظمات أو إدارة الأعمال ولزمك دعم تقني بإمكانك تحصل عليه مباشرة من خلال ميزة الانتساب. أيضا بتحصل على كل هذه الملفات وبتحصل على طلبك بأي فيديو مخصص ممكن نحن نقدم لك إياه. نلقاكم على خير وأترككم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.